هالمرة أبو عزيز هو ختمها والله. قوموا ناولوه كل واحد برغوت لشوف. شو صاير لك مستو؟ ليش قالب خلقتك فينا؟ والله على شوي ما كنت ناوي أجي. ليش؟ تخانقنا أنا واللحام جاري. لك ما عجبك تتخانق غير مع اللحام؟ ليش اللحام بخوف؟ معلوم مو متعود على الذبح؟ شو عامل معك هاللحام لك مستو؟ سمعان بالمثل اللي بيقلك بالوجه مراية وبالقفا صرماية؟ لا والله، بس سمعان بالمثل اللي بيقول منك لله يا أبو وشين، حيرتنا نبزق عليك من وين. وهي من عندي خدوها عن كل واحد بوجهين. هات سمعنا. جالس الصادق على الحصير، ولد جالس المنافق على الحرير. عندي هالمرة الضربة القاضية من عندي. سمعنا. قال بتشوفه بتقول عنه ذهب، بتعاشره بيطلع أبو لهب. الله يجازيك على هالمثل. هالمرة أبو عزيز هو ختمها والله. قوموا ناولوه كل واحد برغوت لشوف.